انا اريد اخليه الشاهد لا اكثر ولا اقل، بعد ما لي علاقة بيك منه، واقول روح الله محمد علي وانا اصفي حسابي بعد. ايه. بس سمعي الحكي. سولفي. يوم قبل ثاني يجي عاطف، يوم شهر عاطف، اول ما جيت الضمن شهر عاطف اجى، قلت له واشتكيت من عنده وقلت له ترى قل لاهلك عليك. انا شفت هذول بيت حيدر. انا جاي اقول لك سمع اعتراف هاي. اي انا اقول لك. سولفي ابوي. اي حاكيه. حاكيه بعد، طبي بالمفيد. تردين اسالك وتجاوبين احسن؟ لا لا. لا راح اسالك انا. انا شفته مرتين قبل لا تشوف. ما لي. نعم. مرة واحدة يعني مرتين. قلت انا شو عنده هذا هنا يطب بالتجنيد. نعم. والله ما عليك مستطرقه، كان يقول لا يجي على مود جماعة بيت حيدر ذول ويت هاي القصير ذول يشتغلون وياهم بالهذا نفس الدربون. ايه. هاي بعد ما شفت الولد. ما شفتي يعني ما كضيتي وحاكيتي. ما كضت شو سألك عليه هو؟ كضتيه قبل يوم شافك. باعوا علي انت، باعوا علي. بالثالث مرة انا قلت لك. ثالث مرة شنو؟ هو هم نجي على الشارع. فطم روحي هناك اجي اقول لك. يما اول مرة يوم جبت فاطمة وقلت لك علي. الله بالخير عليك، انا راح اسال وسمع الجواب مال بنتك، هي تجاوبك. إيه. صريحة مطلقة قدامك. إيه. مو؟ كم مرة نام وياك من قدام عاطف ببيتي هنا وانا داوم بالنفط؟ جواب. مرتين. مرتين، بنتي هذيك اللي ماتت مو من عندي، صح لو مو صح؟ اي. سمعت الجواب ام حازم؟ شو سمعت منك الحكي؟ سمعي من عندها، انا ما لي علاقة، هاي قدامك هي بنتي جاية تعترف، كم مرة نام وياك من ورا ببيتي وانا بالنفط وانا بالبرلمان؟ يا ما انت كنت بالنفط مرتين. ومن كنت بالبرلمان؟ ثلاث مرات. بنتك قاحبه ام حازم. والله سمعت من عندك انا عدا وهاي راسي عبس وانا صايمه. انا شو علي هاي بنتك جاي تحاكي شيء، المهم جاي اقول لك بنتك قاحبه، بنتك خانتني، بنتك تنيش وانا هنا اداوم، انا اطلع الصبح اجيب لها اللقمة مال عيش هي وبناتها، وهي هنا تجيب جماعة. هي قالت لي. شلون بولد يعني يجي على ذولا يطبوا هنا؟ هسه هي قالت لي يا ام حازم، هي جاي تعترف، كان شو اللي علاقة؟ يا بنت الحلال كم مرة رابعت لي؟ خلي الحكي علني بعد، هو صار لك شلم بلا. سمعتي ام حازم؟ جزاكم الله خير.